الفلسطينيين عمرهم ولا كانوا ارهابيين، الفلسطينيين ما همش ارهابيين، الفلسطينيين. اللي يدافع عن الحق نتاعو ويدافع على وطنه ويدافع على استقلال وطنه ماهوش ارهابي. احنا في حرب التحرير كانوا يقولوا علينا ارهابيين، وتتذكروا الكلمة الشهيرة اللي قالها سي العربي بن مهيدي رحمه الله وطيب ثراه، اللي قالوا له مش عيب عليكم تديروا القنابل في القفه، قال اعطيني الطائرات نتاعك انا نعطيك القفه تاعي.